حرور، هذا ابوي ما وفى بوعده وما اخذانا. قال لنا من تنجحون اخذكم سفره، عشان نجحنا وما اخذانا. شعرور، احنا ما نسكت، لازم نروح سفره. اي شعرور، هذا عمي شعرور، خل نروح نحاكي. ها شكو، شبيكم تركضون؟ عمو، ابوي وعدانا، قال لنا من تنجحون اخذكم سفره وما اخذانا. اي عمو، وهسه شنو انا المطلوب مني تردونه؟ عمو، المطلوب من عندك تروح تحاكي ابونا ياخذنا وياه سفره. يلا امشوا عمو. حج علي، الله يساعدك اخوي، شلونك؟ شلونك؟ زين؟ حج علي، انت على اساس ما عاد الولد من ينجحون تاخذهم سفره، ليش ما وافق بوعدك؟ اي والله اخوي الشعراوي، صدق وعدتهم، بس انت تعرف الشركات ما ترحم والفلوس غالية والكراوه غاليه، وانا ما عندي منين اجيبه. حج علي، انت اذا من ناحية الفلوس هاي سهله، اعرف لك شركة اسعارهم فول وحتى مناسبه، تحب نروح نشوفهم؟ والله اخوي على هواه، اذا تعرف لك شركة ومناسبة واسعارهم زينة وسفرتهم حلوه، على واد مشينا عليهم. يلا مشينا. يلا اخوي. تفضل عزيزي، ان شاء الله 6/3 تكون انت بباب الشركه. هاي جنسيتك استاذ. هاي الشركة قلت لك عليها، هي هاي؟ اي هي هاي. حج علي، السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي، استريحوا. جايب لك اخوي علاوي اليتيم، يريد يروح وياكم سفره، وانا رايح وياكم عده مرات، سفراتكم حلوة والكادر حلو ومرتب. ماني، وانت ان شاء الله مسافر ويانا قبل وشايف برامجنا. اخوي رحم الوالديك، تعرف ذولا نجحوا وزي ما طلعوا ما لازم اخذهم لاربيل، وليت من الله ومن عندك، بس انا عندي شغله واحده، زين احنا عندنا دوام، هم ياثر على دوامي؟ اختارينا الوقت يكون 6/3، لا ياثر لا على الطالب ولا على الموظف. سعر النفر 35,000 شامل كل الاجور. مشكور، وهاي عروضكم كلش حلوة، زين ال 35 على كل نفر شامل كل شيء، لان انا ولدي اريد افرحهم رحمه لوالديك، واريد من عندك حتى زوجتي تسجلها، يا 35 ببلاش عمي، ولا كل شركة ببلاش. اي عزيزي، ب 35,000 4 ايام 3 ليالي، شاملة اجور الكوسترات وتنقل الباص والفندق ووجبه فطور open buffet مفتوحه، من عدا الرحلة الاختيارية راح تكون جبل ثلجي على نفقه المسافر. شعراوي، هاي بعد عائلتك وعائلتي، خلينا نحجز ما دام رخيص 35، ولا احجز لنا عائلتين احنا. تدلل حبيبي، هاي ثبت لكم حجز باسم عائلتك وعائلة شعراوي.